السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم فاطمة زهراء ومرحبا بكم في هذه الفيديو جديدة. في هذا الفيديو غادي نشوفوا واحد الدرس للتلاميذ اولى اعدادي. هذا الدرس غادي يكون بخصوص الهندسه اي لا جيومتري. الا كنتوا اول مره كتشوفوا لاشين ما تنساوش تضغطوا على الاشتراك تابوني ولا سبسكرايب وتضغطوا على الاعجاب الا عجبتكم الفيديو. الا كان كيهمكم الدرس ما تنساوش تكملوا الفيديو حتى الاخر باش تفهموا مزيان. في الاخر ديال الفيديو غنعطيكم واحد لا سيري ديكزارسيس باش تخدموها، اي في الفيديو الجايه غادي نخدموا ديك لا سيري. لو كور ديالنا هو لو تريانغل اي ميدياتريس، اي المنصفات ديال المثلث، المنصفات بصفه عامه. في لو سومير دو كور on va voir premièrement l'intégralité triangulaire. غنعرفوا شنو هي l'intégralité triangulaire بحال الا قلنا التكامل المثلثي. ثانيا la médiatrice d'un segment، شنو هو منصف او لا منتصف قطعه. ثالثا غنعرفوا لي ميدياتريس دان تريانغل، يعني منصفات مثلث. دونك نبداو ببريميرمون l'intégralité triangulaire. دونك هاد l'intégralité كتعني التكامل المثلثي، ولا شنو هي قاعده باش يكون عندنا واحد لو تريانغل متكامل. شنو هي القاعده اللي تخلينا نرسمو مثلث؟ دونك ما يمكنش ناخذوا اي مسافه بغينا نديروا ا بي كتساوي 3 و ا سي كتساوي 4 و بي سي كتساوي 5 ونرسمو غادي يخرج لنا مثلث. دونك كاينه واحد القاعده وحده باش انه يخرج لنا مثلث. dans un triangle غنبداو لا propriété 1. dans un triangle la longueur de chaque côté احنا عارفين que le triangle عنده 3 côtés، 3 ديال الاضلاع. la longueur de chaque côté est inférieure à la somme des longueurs des deux autres côtés. يعني إلا خدينا واحد المثلث A B C وخدينا كوتي اللي بغينا واحد الضلع اللي حنا بغينا كالكانك، خدينا مثلا A B، خاصو يكون المسافة la longueur A B inférieure à la somme des longueurs des deux autres côtés. يعني A B خاصها تكون صغر من A C زائد B C. AC حتى هي بدورها خاصها تكون صغر من AB زائد BC. BC حتى هي خاصها تكون صغر من AC زائد AB. نديرو واحد المثال. الا خدينا مثلا AB فيها 4 سنتيمتر و BC فيها 3 سنتيمتر و AC فيها 2 سنتيمتر. دونك AB 4 BC 3 et AC 2. إذا جمعنا 2 plus 3 هي 5. عندنا AB كتساوي لنا 4 et عندنا BC plus CA يعني 3 plus 2 هي 5 et 5 كبر من 4. دونك في هذه الحالة وي نقدروا نرسموا مثلث. دونك هذه القاعده غنفيريفيوها فيهم كاملين، سي ايفيدون. BC خدينا 3، AB خديناها 4 et AC خديناها 2. دونك BC هي 3 راها صغر من 4 plus 2. وي encore عاوتاني pour AC خديناها 2 راها صغر من 4 plus 3. c'est évident. دونك غنقدروا نرسموا هنايا ABC. par contre الا خدينا AB فيها 4 سنتيمتر وخدينا BC فيها 2 سنتيمتر وخدينا AC فيها 1 سنتيمتر، حاولوا ترسموا هذا المثلث بالمرقله والمسطره، ما غاديش تقدروا ترسموا، ما غاديش تلقى لنا القطعه AC مع القطعه BC، ما غاديش توصل بالحساب اللي عطينا 1 سنتيمتر، ما غاديش تلقى لنا القطع بثلاثه. علاش؟ حيت عندنا AB هي 4 ماشي اصغر من 3 plus زعما 2 plus 1 من 3. 4 elle n'est pas inférieure à 3. 4 elle est supérieure à 3. اذا جينا القطعه BC ندير القياس ديالها 2 راها صغر. وي effectivement 2 صغر من 4 plus 1 صغر من 5. الا جينا القطعه CA اللي فيها 1 سنتيمتر وي راها صغر من AB اللي هي 4 plus BC اللي هي 2. يعني سي وي pour les segments BC et CA هاد القاعده خدامه. مي بالنسبه للقطعه AB لا، خرجت لنا كونتراديكسيون. واحد المهم سي كونتراديكتوار القاعده.
دونك ما غاديش يخرج لنا ان تريونغل. الا جربتوا ترسموا قطعه ا بي سي تيل كو ا بي كتساوي 4 بي سي كتساوي 2 اي ا سي كتساوي 1 سنتيمتر، ما غاديش يخرج لكم مثلث، ما غاديش يخرج لكم مثلث، تخرج لكم ا بي هكا، بي سي هكا، ولكن ا سي تخرج غير هنا، ما غاديش تتلاقى مع سي، ولا غتخرج لكم هكا، المهم ما غاديش تتلاقى مع سي، غادي يبقى شكل مفتوح ماشي شكل مغلق. ندوزو لا بروميير remarque. La première remarque: A, B et C sont les trois longueurs des côtés d'un triangle tel que A est supérieur à B et A est supérieur à C. شنو يعني هنا بعدي باللي المسافة AC سميناها B، المسافة AB سميناها C، والمسافة BC سميناها A. يعني A و B و C هما واحد المسافة 3 سنتيمتر 5 عفوا 3 سنتيمتر 5 سنتيمتر etc. A B et C هما ثلاثة ديال المسافات، ثلاثة ديال لي لونغور ديال شاك كوتي ديال كل عضلة ديال هذا المثلث، تيل كو ا كونديسيون انه A تكون كبر من B et A تكون كبر من C. دونك نقدروا ناخذ كوم اكزامبل بلي A كتساوي 4 سنتيمتر، BC كتساوي 2 سنتيمتر et AB كتساوي 3 سنتيمتر. A كبر من B، 4 كبر من 2، هاي هادي خدامه. A كبر من C، 4 كبر من 1، دونك هادي وي خدامه. دونك شنو غادي نقارنو دابا؟ نقارنو A مع B بلس C. A هي 4، B بلس C هي 2 بلس 1 هي 3. A كبر من B بلس C، دونك غنجيو لهاد القاعده الثانيه، الا لقينا سي A كبر من B بلس C اش كنقولوا؟ Il est impossible de construire un triangle dont les côtés mesurent A, B et C. مستحيل نرسمو شي تريونغل بحال هكا، ما غاديش يخرج تريونغل. قلت لكم دائما كيبقى واحد الضلع صغيور ما كيتلاصقش مع النقطه اللي بغيناها الثالثه. باغ كونطخ الا خدينا A هي 4 سنتيمتر، AB 2 سنتيمتر et AC 3 سنتيمتر، دونك A راها كبر من B كبر من 3، 4 كبر من 3، دونك سي فري. et A كبر من 2 دونك سي فري. دونك غنقارنو دابا A مع B بلس C. A هي 4 سنتيمتر، B قلنا 3 et C 2، 3 بلس 2 c'est 5. دونك حنا دابا في القاعده الاولى et A il est inférieur à B plus 5 plus C، c'est-à-dire que 4 est inférieur à 5. Donc dans ce cas on peut construire un triangle، نقدروا نرسموا مثلث. la deuxième propriété: إذا كانت عندنا A B et C 3 points quelconques dans le plan، هادشي اللي كاين في la deuxième propriété، tel que A est différent de B، يعني A راه ماشي هي B ما غاديش تكون فوق منها، et A ماشي هي C ما غاديش تكون فوق منها. A et B et C 3 points quelconques dans le plan. إذا خدينا النقطة A كاينة sur la droite BC، دونك إلا خدينا A واحد النقطة كاينة في القطعة BC، فوالا ماشي ضروري تكون الوسط ماشي ضروري تكون الطرف، مهم A كاينة في la droite BC. دونك في هاد لو كا on peut dire شنو قرينا في لو كور، on peut dire que BC égale à BA plus AC. بحال هاد A كندخلوها هنا في وسط ليكسبرسيون BC كتساوي BA plus AC. فوالا هادي هي لا كونديسيون الاولى، الا كانت A نقطة quelconque sur la droite BC، donc on peut dire que BC est égal à BA plus AC. La deuxième condition قالك si عندنا si BC est égal à BA plus AC، يعني هاد l'expression عندنا كقاعدة، donc directement غنستنتجو بلي A راه كاينة sur la droite sur le segment BC automatiquement. إذا كانت عندنا هاد l'expression donc A est sur le segment BC. Voilà la propriété 2 هي اللي شفناها دابا. من بعد غادي ندوزو لدوزيامون la médiatrice d'un segment. منصف قطعة. Définition: c'est quoi une médiatrice d'un segment? Donc la médiatrice d'un segment AB est la droite perpendiculaire au segment AB en son milieu. Donc هذه واحد la droite perpendiculaire elle a le segment BC
اي ماشي بيربونديكولار في اي نقطه، مثلا تجي هنا وترسم واحد لا دروات بيربونديكولار دونك راها منصف ديال ا بي، نو ضروري دوز من لو ميليو. دونك عندنا هنايا القطعه ا بي فوالا، عندنا اي هو لو ميليو دو ا بي، هو المنتصف ديال القطعه ا بي. الا بغينا نرسمو المنصف فك سهله، كناخدو مثلث قائم الزاويه باش كنرسمو واحد لا دروات لا دروات دي اللي غادي تكون عموديه بيربونديكولار على القطعه ا بي واللي تكون كتمر لينا من نقطه اي. الا رسمناها فهاديك لا دروات دي هي لا ميدياتريس دو سيغمون ا بي. دونك ندوزو لا propriété 3. tout point appartenant à la médiatrice d'un segment est équidistant des extrémités de ce segment. Que ça veut dire que toute droite, en fait tout point أي نقطة appartient لهاد المنصف D est équidistant زعما لا distance ما بين هاد. إلا خدينا كتشوفوا لو بوينتور هنا، إلا خدينا هنا واحد النقطة M quelconque، واحد النقطة هنا M، donc هذاك le point il est équidistant des extrémités. Ça veut dire que MA la distance المسافة اللي ما كاينة ما بين MA كتساوي لينا المسافة اللي كاينة ما بين MB. Vous voyez يعني équidistant يعني ماشي un terme صعيب، c'est que زعما veut dire que tout simplement المسافة ديال ديك النقطة A كتساوي المسافة ما بين ديك النقطة و B. إلا خدينا M هنا donc M A كتساوي ام بي. دونك غادي ندوزو فوالا. هنا عندنا واحد لو سيغمون ا بي، قطعه ا بي، عندنا هنايا المنتصف لو ميليو ديال القطعه ا بي، وعندنا هاد القطعه هادي اللي هي المنصف ديال القطعه ا بي. فرقوا بين المنتصف والمنصف. المنتصف نقطه، المنصف ديال لا دروات بيربونديكولار على القطعه ا بي اللي كتمر لينا من لو ميليو، من المنتصف. المنصف كيدوز لينا من المنتصف. alors عندنا هنا M appartient à la médiatrice de AB. M نقطة كاينة فوق لا médiatrice يعني المنصف ديال القطعة AB. donc المسافة اللي ما بين MA كتساوي المسافة اللي ما بين MB. le point M il est équidistant يعني la distance MA est égale à la distance MB. donc هاهي لا quatrième propriété اللي عاد شفناها دابا في النقطة اللي كاينة في لا دروات بي سي كنسميوها مثلا بي ا بلس ا سي، والعكس الا لقينا ام ا بي ا بلس ا سي كنقولوا بلي راه ا كاينه فوق لا دروات لو سيغمون بي سي. دونك لا ميم شوز زعما غير لا كونتراديكسيون ديالها، العكس ديالها راه حتى هو فغي. كنا كنمونطريو بلي حتى الا لقينا هادي دونك راه ام كاينه في لا ميدياتريس. فهمتوا؟ كنبينوا القاعده وكنبينوا واش العكس ديالها صحيح ولا لا. دونك لا بروبريتي 4 كتقول بلي اي نقطه équidistant des extrémités d'un segment، اي نقطه خديناها المسافه ما بينها وبين لي زيكستريميتي ديال القطعه دونك راها كاينه فوق لا ميدياتريس. لا بروبريتي 3 قلنا الا كانت نقطه كاينه في لا ميدياتريس دونك راها équidistant. هنا العكس، الا كانت عندنا واحد النقطه équidistant مع لي زيكستريميتي دونك راها فوق لا ميدياتريس. كان عندنا ام ا مسافة la longueur MA كتساوي la longueur MB. donc conclusion M appartient à la médiatrice du segment AB et I est le milieu du segment AB. ندوزو دابا troisièmement médiatrice d'un segment d'un triangle. on va savoir maintenant c'est quoi la médiatrice ou les médiatrices. علاش كنقولوا les médiatrices؟ parce que le triangle fait trois côtés، ثلاثه ديال الاضلاع، et donc كل ضلع عنده la médiatrice ديالو. donc le triangle عنده 3 médiatrices et chaque médiatrice correspond à une droite. les médiatrices des 3 côtés d'un triangle sont concurrentes en un point appelé centre du cercle circonscrit au triangle. donc il a رسمنا les 3 médiatrices des 3 côtés d'un triangle quelconque. donc هما كيتلاقاو في un point appelé le centre ديال le cercle circonscrit. on prend par exemple هنايا عندنا هاد le triangle A B C
رسموا 3 médiatrices. La médiatrice هذه envers ديال القطعة AB, la médiatrice en rouge ديال القطعة AC et la médiatrice en noir ديال القطعة BC. فوالا هي اللي en noir راها perpendiculaire على BC, هذه اللي en rouge راها perpendiculaire على AC et هذه اللي en vert راها perpendiculaire على AB. Et ça se voit très bien très clairement بلي راها كدوز من لو ميليو, يعني هذا منتصف ديال القطع بثلاثة. دونك هذوك المنتصفات بثلاثة كيتلاقاو في واحد النقطة هنا سميناها O. هذاك O هو لو سونتر ديال لو سيركل سيركونسكري او تريانغل. اي شنو كيخلينا نرسمو هذاك لو سونتر؟ كيخلينا نرسمو واحد الدائرة اللي كدوز لينا من لي 3 من الرؤوس الثلاثة ديال المثلث. فوالا الا جينا لهاد لو سونتر ورسمنا الدائرة اللي الشعاع ديال الدائرة هو المسافة او بي اولا او سي اولا او ا حيت كيتساواو. كناخدو راس البركه كنحطوه في او كندوزوه في ا كندوزو الدائره ديالنا كنلاحظوا بلي كدوز لينا من النقاط بثلاثه. فوالا نفس الحاجه بوغ هاد ليكزامبل هذا. غير هنا الى لاحظتوا بلي لو سونتر ديال لو سيركل سيركونسكري ها هو هنا خارج على المثلث. في لا غامارك غادي نعرفوا علاش جانا خارج باش تعقلوا عليها. دونك عندنا le triangle EFG عنده 3 ديال les médiatrices bien sûr. هذه اللي en rouge ديال le segment FG, هذه اللي en vert ديال EF et هذه اللي en noir ديال EG. et تلقاو لينا ثلاثه ولكن تلقاو لينا خارج le triangle. تلقاو لينا في le centre O هو le centre ديال le cercle circonscrit. علاش تلقى لينا برا وماشي لداخل؟ on va voir في la remarque. دونك دابا ندوزو la remarque. Pour déterminer le centre du cercle circonscrit à un triangle, il suffit de construire les médiatrices de ses côtés. Et là, le cercle, il a un exercice le centre le cercle circonscrit, mais si ضروري ترسم les côtés بثلاثة. غير غترسم دابا غادي ناخذ مثلا هاد ABC. غير غترسم هاد AB وتجي ترسم هاد ديال المناسف لا ميدياتريس ديال لو سيغمون BC اللي اون نوار غيتلاقاو هاد لو فير نساو الاحمر. غير هاد لو فير غير هاد لو نوار هما تلاقاو لينا هنا. دونك ملي كيتلاقاو هنا حنا عارفين بلي حتى اسي غادي يتلاقى معاهم. يعني اي سوفي يكفي اننا نرسمو نرسمو جوج نختاروا جوج ونرسموهم اللي بغيناهم. اذا طلبوا منك في ليكزارسيس ترسموهم بثلاثه في هاد لو كا غترسموهم بثلاثه. ولكن يطلب منك غير ترسم لينا لو سونتر وباغي منك غير لو سونتر تقدر تكتفي بجوج منصفات غيتلاقاو لك في واحد النقطه اي سي تو. La deuxième remarque, quand le triangle a un angle obtus, le centre du cercle conscrit est à l'extérieur du triangle. منين كنرسمو منين كيكون عندنا واحد المثلث اللي عنده زاويه منفرجه. رسمنا واحد المثلث وخرجت فيه واحد الزاويه منفرجه. Donc le centre ديال le cercle circonscrit غادي يكون à l'extérieur du triangle. ها هنا علاش جينا à l'extérieur حيتاش الزاويه EFG الزاويه اللي الراس ديالها F منفرجه. ها هي كبر من 90 درجه. باغ كونطخ هاد ABC الزوايا ديالو ثلاثه حاده الزاويه A et B et C ce sont 3 angles aigus. Donc في هاد لو كا le centre du cercle circonscrit كيجينا automatiquement au milieu du triangle ABC. Par contre, في هذا الكا اللي كتكون عندنا واحد لانجل اوبتو كيجينا à l'extérieur du triangle. Le centre ديال le cercle circonscrit كيجينا à l'extérieur du triangle. J'espère تكونوا فهمتوا. bien sûr الا فهمتوا خليو لي لايك. اللي ما فهمش يسولني في الكومونتير جو في ريبوندر. دونك نخلي لكم تشوفوا هاد لا سيري هادي ان شاء الله. في لا فيديو الجايه خدموا شي تمارين من هاد لا سيري ودوطر اكزرسيس من لي باج الاخرين ديال لي زيكزرسيس اللي كاينين بدا في لو ليفر ديالكم. Et il a استفدتوا من هاد لا فيديو حطوا لايك بارطاجيو لا فيديو avec vos amis باش اللي كيتعاونوا الفائده اكثر واكثر.